بدنا نروح ناكل سندويش شيء اضبط شيء. السلام عليكم عمي. وعليكم السلام. ظبطت لنا سندويش على كيفك؟ السندويش على كيفي؟ ايه. يلا. شو جاي بركة؟ كيفك؟ والله يا صاحبي كيفي مضروب اليوم، ما في كيف لشيء. يلا يلا لو اي واحد بده يساويها على الله. ظبط لك اياها على كيفك انت؟ ظبط لنا اياها. يلا. معلم هي السندويش الشاورما ليش التوم والبطاطا؟ بلا توم بلا بطاطا؟ ليش بيحطوه ولا مو بلا؟ شيل لك شوي منهم. شوي؟ ايه. يلا شكرا. عندك فاي وراي اليوم. لا بدي شو واحد يساوي؟ بلا مخلل، بلا بلا. بلا مخلل. بلا هون. بدون بلا هون؟ خلص، ده حطيت خلص دشهم. بطاطا حطيت ثلاثة ما ثلاثة. 4 حبات. بلا وحدة، بلا شيلها، شيلها، ايه بلا هاي شيلها. بلا وحدة. ايه. حط لي من تازة طيب. كله تازة والله يا صاحبي. والله كله تازة. طيب على ايه حبة شوي كمان. كمان حبة، هاي حبة. بدك تحملنا شو بدك تسوي؟ سلمون.